تونة، اخبريني. طب اشكريني اي حاجه، ده انا اللي حطهولك. طب بصيلي طيب. السلام عليكم. من النهارده مش هتشتروا تونه تاني من بره، وهتعملوها في البيت بكميه كبيره تقعد عندكم وقت طويل، ارخص واوفر واحلى وانضف بكتير من العلب اللي احنا مش عارفين مصدرها ايه. من سمكه واحده بس هنعمل كميه كبيره كبيره، لو حبيتوها مش هتبطلوا تعملوها ابدا. قبل ما نبدا، لو اول مره تشوفوني انا ايمي الشهي، ما تنسوش تشتركوا في القناه وتعملوا لايك وشير لو حبيتوا الفيديو، ويلا بينا نبدا على طول. اول حاجه لازم ناخد بالنا من نوع السمكه اللي احنا هنشتريها. في ناس بتبيع انواع سمك تانية على انها تونه، وهي مش تونه خالص. دي سمكه التونه الاصليه. السمكه دي حوالي كيلو ونص. انا نضفتها كويس قوي، وبعدين نقعتها في ميه وليمون وشويه كده صغيرين من الخل، وسبتها في التلاجة حوالي كده ساعه او ساعتين. وبعد كده صفيتها ليله كامله من بالليل للصبح، حطيتها كده في مصفى في التلاجة علشان تنزل اي بواقي دم فيها. اركضي ايها السمكه في سلام. دلوقتي بقى نجيب اكبر سكينه موجوده عندنا تكون حاميه، علشان نقدر نقطع الراس بتاعتها. نديها كده ضربه قويه كده اهو، وكمان هنقطع الديل، مش محتاجينه في حاجه خالص. وبعدين نقطعها لاربع اجزاء. عظمها جامد قوي، عايزه قوه عضليه خارقه، او انا اللي قوتي خارقه مش قادره اقطعها، مش عارفه. وبعدين نجيب حله ونحط فيها ميه، وعليها مجموعه الخضار ديت: جزره وليمونه وبصله كبيره، وحوالي 5 فصوص توم، كل دول متقطعين حتت صغيره كده، وكرفس. الكرفس ده كان في الفريزر عندي متجمد، علشان كده كتله واحده. والتوابل اللي انا هحطها ديت حصى، انتوا ممكن تحطوها بودره، بس لو موجود حصى حطوها. هحط شويه كمون وكزبره وفلفل اسود وحبهان وورق لورا وفص واحد بس مستكه. فص واحد صغنون اهو هناك اهو مش باين. الكميه مش بالمعلقه، حطوا كده من كل حاجه شويه بس ما تكتروش. والمستكه فص واحد وبس، ما تكتروش علشان ما تمررش. والمستكه مهمه علشان تضيع اي ريحه زفاره، لو مش موجوده ما تحطوش، بس لو موجوده يبقى حلو قوي. نحط كل الحاجات دي في الميه ونسيبها تغلي، وبعدين نحط عليها معلقه كبيره من الخل، وبعد كده بنحط السمك ونسيبه بقى على نار متوسطه تقريبا كده ربع ساعه. بعد ما عدى الوقت نطلع السمكه ونصفيها على مصفى، وبعدين نرجع نحط المصفى ديت على الحله تاني ونغطيها ونسيبها تكمل تسويه على البخار لمده نص ساعه تاني، بس الميه ما تكونش لمساه من تحت. دلوقتي بقى بعد ما استوى على البخار، نطلعه على طول على طبق غويط عميق كده اهو، ونحط عليه ميه ساقعه متلجه علشان ما يتهرش من السخونيه، ونسيبه كده لغايه لما يبرد خالص مولس. بعد بقى ما برد ننضفه من الشوك كله بتاعه، والقشره كمان بتاعته اللي بره ديت. القشره سهله قوي، بنحكها كده بالراحه خالص بالمعلقه هنلاقيها طلعت معانا بكل سهوله. وبعدين نجيب بقى برطمانات، والاحسن تكون برطمانات ازاز، تكون كده نضيفه كويس قوي ومتعقمه علشان نحافظ عليها وقت طويل. وبعد كده بقى بحط فيها قطع التونه جواها كده. حابين تقطعوا قطع اصغر من كده مفيش مشكله براحتكم، بس الاحسن ان انتوا تحطوها كبيره علشان ما تتفرفتش منكم. وقت ما تيجي تستخدموها طلعوها قطعها براحتكم يعني. نكبسهم بقى كويس قوي كده اهو، وبعدين نجيب طبق غويط عميق نحط فيه كوبايه من الزيت وكوبايه من الخل ومعلقه كبيره من الملح ومعلقه صغيره مليانه من الكمون ومن البابريكا، ورشه كمان من الشطه المولعه نار ديت، اللي كل مره تدخل على الرئه على طول تخليني اقعد اكح. ونقلب كده كله مع بعضه كده، ونصبها على البرطمانات لغايه لما تغطي السمك كله. وبعدين برجع بزود شويه زيت كده على الوش تانيين علشان اتاكد انه ما يوصلوش هوا خالص، ونقفله كويس قوي. وبس كده، نروح نحطه في التلاجة اقل حاجه 4 ايام. انا سبته تقريبا اسبوع، وبعدين هطلعه. لما بناخد منه بنطلعه بمعلقه نظيفه وتكون ناشفه خالص ما فيهاش اي نقطه ميه، علشان ما نبوظش الباقي وما نفتحش اي برطمان تاني، او ايا كانت الكميه اللي احنا عاملينها كلها مره واحده. لا، نخلص اول برطمان وبعدين نفتح اللي بعده علشان نحافظ عليه وقت اطول. اول ما بنفتح البرطمان بنلاقيه عمل صوت تك كده زي ما بنفتح كده برطمان الصلصه او المربى. بحب اسمع صوت التكه ديت، بحس ان احنا كده كاننا عاملينه في مصنع مثلا. نسيت اقول لكم كمان على حاجه مهمه قوي. في ناس بتاخد الميه بتاعته اللي هم سلقوه فيها وتحط عليه في البرطمانات علشان تحفظوا بيها. اوعوا تعملوا كده، لانه بيطلع كده ملزق ومزفلط كده في بعضه، وطعمه وملمسه وحشين قوي في الاكل. بيعمل كده طبقه هلاميه عليه وحشه قوي، بتبقى في ملمسه كده عامله زي المهلبيه كده اللي بالميه. تخيلوا بقى انتوا شكلها بتبقى عامل ازاي. الطريقه دي بتاعت ماما بتعملها من سنين كتير قوي، وجربت كمان طرق كتير ليها، بس دي احسن طريقه وصلت لها وما غيرتهاش من ساعتها، فانا واخداها منها ربنا يخليها لي. الفرق الوحيد في الشكل بينها وبين اللي في العلب اللون وبس، لكن في الجوده طبعا بتاعه البيت احسن كتير، وهي اللي تكسب. كفايه متاكدين انها تونه حقيقيه مش اسمها ايه اللي في العلب ديت. وكمان تقدروا تعملوا منها كميه كبيره بتقعد في التلاجة لاكتر من شهر. خليكي انت كده اقعدي تلفتي وراكي زي الحراميه كانك سارقه حته التونه. ما انا اللي حطاها لك يا ستي، في ايه؟ جربوها بقى وقولي لي رايكم فيها ايه. وما تنسوش تعملوا لايك وشير لو حبيتوا الفيديو، واشوفكم ان شاء الله على خير الفيديو الجاي، وباي باي.